زلاتان ابراهيموفيتش وكاتوزو على نفس الخط، وهذه كرة زلاتان اللي حاول التمرير وكاتوزو يسدد جول. جول لجنارو كاتوزو. الميلان يتفنن، الميلان يجنن. المكان صحيح ليس مكانك، ولكن الزمان زمانك. احكم يا الميلان باحكامك. الاقدام الغاليه لجنارو كاتوزو تغاند جيجي بوفون وتعطي اسبقيه ميلانيه بعيون ادريانو غالياني. جنارو فعلها كما لم يفعلها ابدا، وحده باليساريه يعطي للميلان اجمل اسبقيه في مواعيد الكبار. الليله الليله الدنيا جميله. الميلان ياخذ الاسبقيه هنا في تورينو، يذكرنا بسيناريو الموسم الماضي.